السلام عليكم. بغيت نحضر معكم واحد la tarte، المقادير اللي هي بسيطه. فواحد le bol غادي ندير كاس ديال الحليب، غادي ندير ربع كاس ديال السكر، غادي ندير كاس ديال الماء، غادي ندير ربع كاس ديال الزيت، غادي ندير واحد رشه ديال الملح، غادي نمزج هاد المكونات هادو مع بعضياتهم كيذوب ليا داك السكر. غادي نضيف عليهم معلقه صغيرة ديال الفاني، غادي ندير جوج معالق كبار ديال الكاكاو، من بعد غادي ندير الكاس الاول ديال الدقيق، دائما الدقيق كيبقى على حساب النوعية اللي كتستعملو. انا هنا ضفت الكاس الاول، غادي نضيف الكاس الثاني حتى هو بالتدريج. غادي نضيف جوج ساشيات ديال الخماره فئة 8 غرام، غادي نضيف جوج معالق كبار ديال الخل، غادي نزيد شوية ديال الدقيق. تقريبا انا خدالي هنايا كاس ونص، وهاد الكيسان عندي قياس ديال العنبه. هذا الكيسان اللي كنستعمل انا عنده نفس القياس ديال كاس العنبه. خديت هاد ال moule هذا، انا هاد la tarte هادي بغيت نديرها بجوج طبقات، ندير هاد ال moule هذا وغادي ندير هاد ال moule هذا صغر منه، والمقادير كيبقاو نفس المقادير. دابا غادي ندير الاولى في هاد الطبقة هادي، ال moule ديالي دهنته بالزبده، وغادي ندخلها طيب كيف ما كنطيبوا كاع les cakes كاملين على نار مهيله تقريبا واحد 20 دقيقة. ومن بعد غادي نحضر الطبقة الثانية بنفس المقادير اللي خدمت الطبقة الاولى. غادي نخدم الطبقة اللي غندير في هذا ال moule هذا عاود. غادي ندخلها طيب حتى هي 20 دقيقة، ومن بعد نكمل معكم بقية التحضير. la pâte ديالي من بعد ما طابت نتوما كتشوفوا غادي نقسمها على جوج. من الاحسن تاخذوا شي موس بحال هكا المنشار كيساعد على القسيم. قسمتهم على جوج، نفس الطريقة غادي ندير الطبقة الاخرى لهذه. نفس الطريقة خدمت la pâte ديالي الثانية حتى هي خرجت لي جوج ديال الطبقات. هنا في واحد le bol غادي نخدم الشونتيي، انا خديتها هنا سائله. غادي ندير 3 د الكيسان، يمكن لكم تخدموا نتوما بالشونتيي غبرة. نديروا جوج ساشيات مع السيترو ديال الحليب، غادي نضيف لها هنايا جوج معالق كبار ديال الكاكاو، واحد الكاسرونه غادي ندير كاس ديال السكر باش نخدم الكراميل ديالي. انا دايرة على نار مهيله باش ما يتحرقلناش الكراميل ديالنا، نخليه حتى يذوب ونكمل معكم. بعد ما طلق لي الكراميل ديالي غادي نضيف له معلقه كبيرة ديال الزبدة، وغنضيف له ربع كاس ديال القهوة ديال سريعة الذوبان. غادي نطفي عليه. غادي نبدا في المونتاج ديالي. درت هاد التبصيل ودرت هاد اللي كتكون ديال الحلويات، والتبصيل درته من تحت باش يساعدني ندور الكيكه ديالي. غادي نديرو الطبقة الاولى، غادي نسقيها. هنايا درت قهوة سريعة الذوبان، يمكن لكم ديروا الحامض، كل واحد وعلى حسب النكهة اللي كيبغي. ال sirop درت فيه قهوة سريعة الذوبان وكاس ديال الماء، جوج معالق كبار ديال السكر. كنحاول نشربها مزيان. غادي ندير الكريمة، سرت الكريمة ديالي. خديت هنايا واحد شوية ديال اللوز effilé، غادي ندير واحد طبقه رقيقه. غادي ندير هنايا crème caramel ديالي اللي كنت خدمته قبل. كملت الكمية اللي عندي. غادي ندير طبقه ثانية، غادي نخدمها بنفس الطريقة اللي خدمت الاولى، نسقيها. من بعد غندير الكريمة ديال الشونتيي، اللوز effilé، وال crème caramel ديالي اللي درت، عفوا الكراميل اللي درت. وانا غادية هكاك حتى نكمل الطبقات اللي عندي كاملين. من بعد ما خدمت الطبقات اللي كبارين غادي ندير الطبقة الصغيرة هكا بنفس الطريقة حتى هي غادي نسقيها. غادي ندير لها الكريمة، غادي ندير شوية حتى هي ديال اللوز effilé. هنا بعد ما كملت المونتاج درت مع الجناب اللوز effilé اللي كان بقى ليا. غادي نذوب الشكلاط، والتزيين كيبقى اختياري على حسب كل سيده وشنو عندها، شنو متوفر لها. غادي نزين بهاد الوريضات مع الجناب. غادي نزين بهاد الحبيبات هكا، غادي نديرهم مع الجناب. خديت هاد الوريقات حتى هما ديال كيتباعوا عند مول الحلويات. الطارطه بعد ما كملتها هانتوما كتشوفوا الشكل ديالها النهائي كي كتجي.